كن مع الله ترى الله معك، كن مع الله ترى الله معك، وتيقن أنه لن يقطعك، وأنب تلقى سدادا وهدى، ويزل عنك الذي قد أوجعك. كم له سبحانه من نعمة، ولكم من فضله قد متعك. وإذا دمعك قد فاض فما غير ذي الرحمة يمحو أدمعك. وإذا صدرك قد ضاق فلا ترجو إلاه فكم قد وسعك. ما سوى الله ملاذ يرتجى، فاستعنه فعسى أن يسمعك. وإذا قلبك بالهم غدا شعبا فادع عسى أن يجمعك. إن تخف أو ترجو من غير الذي يملك الأمر فتيلا ضيعك. ليس غير الله يقصي رحمة عنك أو يعطيك ما قد منعك. وحده الله له الملك وما غيره في وسعه أن ينفعك. علق القلب به سبحانه، إن لله يقينا مرجعك.